احنا من غدوه كان تحبوا نعملوا كبابس احمر ونعملوا حتى جبيب، نبيعوا بالجبه، نبيعوا بالجبه، واللي يغلط يخلص. يا خويا، من غدوه رانا على حق، في استعداد تام للمصالحه. يا خويا نعملوا مصالحه، يا خويا نعملوا مصالحه، اللي تخدم بلاد عربي وتخدم. لا يا خويا، نعملوا مصالحه. كنا مشومين، نحبوا نولوا باهين، كيفاش نعمل؟ صار نعملوا مصالحه معك. ومن اول حاجة المصالحه، عندنا انخفاض 5%، وان شاء الله نعمل حتى 7% على التري هذايا. الحوت المملح 8 و9%، الحوت المجمد 7 و8%. ونتحمل، واسمعني، ونتحمل مسؤوليتي بكلامي. ها من اخويا، ها تبارك الله، اكثر فيهم، اكثر فيهم، مش وحدي انا نكلم فيهم. من غدوه رانا، يعطيك الصحة في الكلمة يا خويا، من غدوه معكم مصالحه. احنا مشومين، نحبوا نصلحوا. في الباب انت خارج توزن على بلاش، الميزان بلاش électronique، وهذا بادره مع السيد الوالي ومشكور عليها، وعمل ميزان، انت خارج من الباب ميزان électronique. عندنا هذاك وتيرة فيهم الناس هذوما، اللي يريح النهار ما يتعشاش.